ازيكم عاملين ايه يا حبايبي؟ طبعا النهارده هنعمل لكم اكله شتويه بقى، مش مشروب. عملنا الاول المشروب، هنعمل لكم بقى الاكله الشتويه اللي هي البطاطا، بس مش بطريقه بقى العاديه بتاعتنا اللي بتنشوي في الفرن او بتنسلق، لا. انا مدخله لكم فيها شويه مكونات حلوه وموجوده في البيت، وان شاء الله هتعمليها وهتعجبك. نروحوا بقى كده على المكونات بتاعت الصينيه بتاعتنا. معانا كده مكونات صينيه البطاطا. عبارة عن بطاطا مقطعة حلقات، أو تعمليها بالطريقة اللي تريحك. معانا وش لبن، اللي هو القشطة اللي بتبقى لبن مغلي وتركناه في التلاجة يوم أو اتنين، بتقشطي الوش وبتضربيه بالشكل ده. معانا لبن، معانا زبيب سوداني مجروش، سكر، بشر جوز الهند. طبعا انت بتدهني الحاجة اللي انت هتعملي فيها. انا عاملة القارب الصغير ده، وعامله صينيه على اساس القارب ده لو جاني ضيف ولا حاجه ممكن نقدم فيه، بيبقى شكله ظريف. والصينيه برضو بتتقطع، بتنحط في اطباق برضو. وهنشوفوا مع بعض نعمله ايه. اول حاجه هناخد البطاطا، هنرصوها في الصينيه على دور على دورين زي ما انت حابه. هنعمله بقى ايه. احنا رصينا اهو، دي عملناها على رقه واحده، ودي عملتها رقتين لانها ايه، لقيتها مش واخده كتير يعني. حطوا طبعا السوداني المجروش كده على حسب ما انت عايزه. ما انتش عايزه سوداني في قلبها ما تحطيش. حط الزبيب، وبعدين نحط البش. هنمسك اللبن بقى هندوب فيه السكر. نقوله لتر اللبن مثلا ياخد 6 معالق سكر او 5 زي ما انت عايزه. ممكن تدوقيه برضو وتشوفيه لو هو حلاوته معقولة. خلاص لقيتي حلاوته لسه عادب، بتحطي غيره. انا عامله لبن كتير على فكره، بس اللي بيتبقى بعمل بيه اي حاجه، ما برموهوش يعني. هتصبي اللبن فوق الصينيه لغايه ما تغطي البطاطا معاكي. انا مش عايزه املأ ده قوي لانه ايه، هيفور مني. المهم الحاجات الصغيره دي ممكن تحطيها في قلب صاج وانت بتعمليها، لو عملتي في حاجات صغيره كده، عشان ممكن يفور ينزل في قلب الصاج فيبقى البوتاجاز ما يجرالوش حاجه. هنجيبوا القشطه بقى اللي هي انا ضربها كده بايدي ضربه بسيطه، ما تضربهاش جامد عشان ما تعملش زبده معاكي. بتاخدي بقى منها تحطي على وش كده بالتقريب برضو. انت واللي تحبيه، عايزه كتير حطي، عايزه شويه حطي، انت واللي تحبيه. لان دي لما بتتحمر بتبقى شكلها تحفه وبتدي طعم جميل للصينيه. طبعا انتوا كده ايه، انا حاسه ان انا عايزه اكلها نيه اصلا من جمالها. كده بقى نروحوا بيهم على النار، نشيلوا حاجتنا كده بقى ننضفوها عشان لما يطلع من على النار نقدمه لسيادتكم. كده احنا طلعنا صينية الفرن والعلبة القالب اللي انا حطيته اللي اشوفه عشان خارج معايا كده على الحرف اهي. وهي طبعا شكلها زي ما انتوا شايفين. هي طبعا في الفرن قعدت من تلت ساعة لنص ساعة تقريبا كده. لو عايزة تشغلي الشواية عليها بعد ما تستوي مفيش مشكلة، احنا ما شغلناش عليها شواية. هو الفرن كده سوى الفرن بتاعنا واتعملت كده ومية مية. ولازم ما تقطعهاش يعني، لما تبرد
تبقى دافيه سنه يعني، وهي سخنه كده ما تقطعهاش عشان ما تنهرش منك. وطبعا هنروح على التقديم بعد كده. وكده احنا قطعنا الصينيه وحطينا لكم كل طبق فيه قطعه. شكلنا دي بالشوكولاته المبشوره، شكلنا ديت بالسوداني المجروش. والقارب طبعا ممكن يتقدم زي ما هو كده في قلب طبق كبير وتتاكل بالمعلقه او بالهنا والشفا. وشايفين الصينيه مفيش لازق فيها اي حاجه، في منتهى الروعه يعني، ما بتلزقش في القعر ولا حاجه، لان انت حاطه لها سمنه من تحت. بالهنا والشفا. استنونا بقى في حلقه جديده من قناه ست البيت، وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه علشان يوصلكوا كل جديد.